كاين شوية بيع، فاهم حبيبي، ونصهم les revendeurs من لهنا، فاهمني، والسوق راك تعرف. اسعار خياليه، ماهيش متوقعه كاع. الطوموبيل تا ماشي 10 سنين فوق ال prix تاعها بزاف حبيبي، راك فاهم. والناس راك تعرف، الناس يتربي، الناس تكذب، ونصهم راك تعرف طوموبيلات نصهم مطرطقين في ال compteur، راك فاهمني حبيبي. نطلبوا ربي يهديهم ان شاء الله ويبداو يخموا، parce que علاه السوق هذا ال courtiers هما اللي يطلعوا. ما تقول لي السوق، ما تقول لي ما دخلوش، ما هكذا. انت طوموبيل عندها 15 سنة يرحم باباك زايدة ب 100 مليون على اللي كانت. ربي يهديهم ان شاء الله حبيبي، بارك الله.